سيدي داود تن العادة والعوايد من عام 1824. Aussi frais que frais avec Topitz. Stanlever, 10 ans de design. العلاني لتحقيق الأمان. محلاها الحياة مع بريزيدان. القيصر بدنا تعيش معانا. Natilé, le goût de la nature. ما يكفيش ان عرفنا نخدموا الارض باش تعطينا من كنوزها، ما يكفيش ان كبرنا، لازم نقعدوا ديما محافظين على الوصول. الابيدور هي الاصل. مرحبا بكم في حلقة جديدة من أولاد الكوجينة. كما عودناكم كل نهار سبت وأحد الخمسة متاع العشية، دونك تابعونا في أولاد الكوجينة. حلقة بنينة برشا وديما بيان سور نعملوا لي ريشيرش احنا باش نجيبوا لكم دي منيو يعملوا 66 كيف، وبيان سور هذا الكل باش نشوفوه مع الشيف مؤمن. شنو أحوالك شيف؟ أهلا بيك. سافا؟ الحمد لله. عودنا برشا بنا اليوم شنو محضر لنا؟ كيما العادة والعوايد نزيدوا نذكركم اللي احنا نكونوا موجودين نهار السبت ونهار الأحد بالطبيعة الخمسة متاع العشية في أولاد الكوجينة. نحضروا مع بعضنا العديد من الأطباق البنينة واللي تعمل 66 كيف وسهلة وما تطلبش برشا وقت وما تكلفش وما تطلبش برشا جهد. يعطيك الصحة شيف مؤمن. دونك نهار سبت ولا حد الخمسة متاع العشية على قناة التاسعة، وبيان سور كيما العادة الشيف مؤمن ماهوش وحده، دونك كالعادة باش نجيبوا معنا شيف باش يذوقنا من الماكلة البنينة برشا نتاعو. خليكم توا تشوفوا الشيف انفيتي نتاعنا. رجعنا لكم في اولاد الكوجينه، ما غبناش عليكم برشا. ديريكتومون باش نمشي للشيف انفيتي نتاعنا شيف رياض. شنو احوالك؟ الحمد لله. سافا؟ ان شاء الله لاباس الحمد لله. احكي لي وين نلقاوك، شنو محضر لنا؟ عندك سبيسياليتي نتاعك انت معينه باش اللي يتبعوا فينا بيان سور يعرفوا؟ بون رياض الحمريتي من قارقنا صفاقس. تلقاوني في فريدوم في صفاقس. تحيه لجماعه صفاقس الكل اللي يتبعوا فينا على قناه التاسعه. دونك سبيسياليتي فروي دو مير، كوزين ميديتيرانيين، شويه تونسي، سي ان بو ميلونجي. هاي باهي شيف رياض، واليوم شنو باش تحضر لنا ماذا؟ اليوم ان شاء الله باش نعملوا اون كريم دو مايس. سي بيان سور مايس مام، اي باهي برشا. كريم دو مايس، مايس مام، و سي اون ريسيت ان بو ريفيزيتي. وباش نعملوا اون سالاد دو بيتراف بالجبن فيتا قيصر، حاجه خفيفه وبنينه ياسر. باهي برشا يعطيك الصحة شيف. أنا باش نقول اللي يتبعوا فينا الكل اللي يقعدوا معانا، خاطر أنا عندي أستيوس بوتي لحكاية البيتخاف الكل، خاطر نستعملوه زاد حتى في توسكي كوسميتيك هكا كمان ننوعوا لكم بينات الكوجينة والمكياج والحكايات هذيك. باهي شيف باش نبداو مالا؟ باش نبداو نعملوا كريم دو ليغيوم نتاعنا. دونك شنو باش نسحقوا فيها لي زانغريديون؟ لي كومبوزون نتاعنا. دونك عندنا مايس مام. دونك شيف نحطوا حكه كامله مايس ماما.
هكا كامله مايس مام، البوط تحل اوفرتور فاسيل. اوفرتور فاسيل. دونك باش نصفيوها بيان سور قبل. دونك اول ايتاب نحطوا المايس. نحطوا المايس نتاعنا. باهي برشا شيف. فما ما نحطوا فوالا نحطوا زيت نجمه من الاول. زيت نجمه وشويه جولدينا. اون استوس دونك شويه زيت نجمه. باهي برشا. دونك نجمه واحنا عندنا اون استوس اللي نجمه هو سافور دو لاني 2019. دونك ديما في الماكله ما نستغنيوش عليه. بيان سور حاجه خفيفه برشا وكل شيء. دونك باش نزيدوه مارغارين جولدينا. جوست c'est un assemblage de goût. Donc pour fixer le goût voilà. اسمع لي شيف الكل اللي يجيو بحذنا يقولوا لنا الحكايه هذيا. دونك طلعت بالحق هي الباز نتاع الكوجينه، يعني نحطوا شويه زيت نجمه وشويه مارغارين جولدينا. باهي شيف. ومن بعد نزيدوا المايس. باش نزيدوا المايس ومن بعد باش نزيدوا معاه لي بوم دو تير، شويه بطاطا للليزون باش تعطينا تجي خاثره شويه السوب ما تجيش ياسر. دونك والبطاطا نخليوها بالقشره نتاعها. باهي برشا شيف. جوست دوبا ناخذوها من المارشي نغسلوها بالكدا دونك باش طيب حتى في الفريجيدير ولا وين باش تخليها نظيفه ما تخليهاش. باهي شيف. باش نقصوا معاها شويه بصل. مش مشكله حتى كي يبدا مش جويد برشا خاطر من بعد notre crème elle sera mixée و donc باهي برشا. فما جوست اون بتيت استوس نعمل الاسيزونمون تاعي توا شويه ملح وشويه فلفل اكحل. هكا لا سامبليسيتي في لا بوتي. دونك اون ميجوت ان بو هكاكا. دونك سي نحط هنا الماء في البرانسيس بيان سور باش نسخنوها باش نزيدوها ماء سخون لازم. بيان سور حاجه افيكاس برشا دونك افيكاس برشا برانسيس نحطوا الماء في ساعه سخون. جو سيبوز شيف السوب نتاعنا بريسك حضرت سي. ايوا ديما جوست برشا سهله ياسر. اون استوس ديما يفو ميو فيغ لو مويمون افيك ماء سخون. باهي برشا شيف. دونك السوب نتاع المايس مام نتاعنا بريسك حضرت باش نمشي انا توا شيف باش نخليك باش نمشي للشيف مؤمن خاطر نسيتك شويه يظهر لي اليوم انا. ليه كيما العاده انا نبدا مركز في الكوجينه. تبدا مركز شيف مؤمن فيسع يبدا سي حضروا لي بلاد باللي بلان نتاعك. خليك تتلاها احكي لي شيف سافا ساعه انت؟ والله سافا الحمد لله. تحسك تعب شويه في الكوجينه برشا خدمه ظهر لي. لا هذيك هي ريت الكوجينه. احنا نعيشوا كوجينه نتنفسوا كوجينه نحكيوا كوجينه. حياتنا كلها مبنيه على الكوجينه يعني الحياه بازيه على الكوجينه. حتى اللي تبعوا فينا الكل اكيد راهم الحب نتاع لي شيف للبلان نتاعهم قاعد يوصل لهم سي سور. اون لو في باغ امور اي افيك امور كيما قلت لك من الحلقه الاولانيه. مي لا قول لي شنو باش تحضر لنا اليوم يا شيف؟ به دونك بالنسبه لي بلا اللي باش نحضروهم باش نعملوا طاجين انديفيدويل بالدجاج. باش نعملوه باللي زامبورت بياس نحطوه في دي مول صغار. وكل واحد ياخذ طاجين معناتها كل كعبه وحده. باهي برشا شيف. دونك باش تحضر لنا طاجين انديفيدويل بالدجاج الفيرما. وشنو اخر شيف؟ باش نزيدوه الفرomage كالعاده تاع بريزيدون. باش نزيدوه شويه ادام قيصر. باهي برشا شيف. باش يكون موجود شويه لاسيزونمون كالعاده خفيفه شويه ملح فلفل اكحل عظم بيان سور. باش نطيبوا شويه عظم. البطاطا كنت سبقت حطيت البطاطا كيما العاده الطيب مسموطه. باهي برشا. كيفاش مسموطه؟ مسموطه البطاطا باش تتسمط لازمها تتحط في الماء بارد. اي دي بارفروا. ومن بعد لازمها ما نبلوهاش ما نشلوهاش ولا الكلمه هذيك مش ما نبلوهاش ما نشلوهاش. الليكسيك نتاع الكوجينه نتاعي مازال تاعب شويه ما يصيرش هكا نتعلموا كمان. شنو باش تحضر لنا اخر شيف؟ الطبق الموالي باش نحضروا كانيلوني ليبيدور. كانيلوني ليبيدور للجماعه اللي تحب لي بات الكل وكل عاده ندلوا الساده المشاهدين الاوفياء اللي تابعوا فينا وزيدوا كيف ليكيب تكنيك وانت زاده خاصه اختني انا نموت ونعشق حاجه اسمها كانيلوني سورتو الحمراء اللي بالهريسه تبدا محرحره باهيه. حتى البيضه زاده مش خايبه. شايف انت شنو باش تعمل لنا اليوم؟ انا على خاطرك باش نعمل ديو دو كانيلوني. باش نعملوا زوز بيضه وحمراء برشا دليل اليوم. البيضه دونك باش تكون ايبينار ريكوتا وطن.
دونك باش ناخذوا ليبينار باش نبوشيوها من بعد. عندنا زاد فروماج بريزيدون سبيسيال طاجين باش يداروا سيسيليان. باش نزيدوه الريكوتا قيصر، باش نزيدوا طن سيدي داود. باهي برشا. كذا باش نخلطوهم مع بعضهم. باش نحضروا الكانيلوني البيضاء والكانيلوني الحمراء كالعاده، شويه طماطم شويه بصل شويه ثوم، طماطم معجونه تيكال، هريسه تيكال. باهي برشا شيف. وخليوها ابار. باش نبداو ملا احنا توا خاطر اللي يتبعوا فينا اكيد راهم يحبوا فيسا نبداو لي غوسيت. خلي بيان سور احنا ديجا بدينا كيفاش باش نحضروها. احنا ديجا بدينا ماك تعرف كوجينا اون باراليل، حاجات نحطوهم على الغاز يطيبوا وحاجات نحضروهم. دونك انا باش نقص شويه البصل باش نعمل الفارس نتاع طاجين. هو اون باراليل لي زوتر. شنو سبقتنا انت شيف؟ سبقتك حطيت البطاطا طيب وهي والعظم. باهي برشا ساهلين. هذوما الحاشين الاولانيين. باهي. احنا باش نبداو بالطاجين توا. باش نبداو بالطاجين وباش نبداو بالكانيلوني لي دو اون باراليل باش نعملوا. لي دو اون باراليل. كالعاده. باهي. باش نحضروا الخضره نقصوها وحاجات باش نطيبوها ويقعد لنا ديسير. باهي برشا شيف. نبداو من الطاجين. بيان سور نبداو. مي اونتر طون نخليك انت تبدا في الطاجين وانا نتفقد شيف رياض كيفاش باش يبدا لنا سالاد. داكور. باهي برشا شيف. كيفاش السالاد؟ سي بون يظهر لي السوب حتى ريحتها فايحة. ريحتها بنينه برشا. فما اون استوس باش نزيدوها. دونك خلطت على الاستوس. شفت كيفاش انا نخلط كان على الاستوس. باش نحاولوا نحطوا فيها ثوم. الثوم ما نخليهوش يطيب برشا. دونك من الاخر ديما نزيدوا الثوم. انا نزيدوا من الاخر معناها باش يقعد الجو نتاعو. دونك سالاد دو بيتراف باش نحطوا البيتراف نتاعنا يطيب. وجوست بعد ما يطيب البيتراف عندنا ديجا لي كوب قيصر فيتا. دونك حاجه اوفرتور فاسيل وبيان سور كيف ماريني في الزيت. دونك حاجه تعمل اكسيلونت على الاخر. دونك وبنينه برشا زاده اكيد. دونك باش نستعملوه جوست باش نربحوا شويه وقت باش نحطوا البيتراف نتاعنا يطيب. لازم الديبار لازم يبرد. البيتراف شايف نقصوه ولا نحطوها كيكه ديريكتومون؟ لازم يطيب ديما البيتراف يطيب الكل معناها اونتيي. نحطوها كاريمون كيكه يطيب اونتيي. دونك تغسل بالكدا باش تنحى. بيان سور احنا بيان سور احنا الخضره نتاعنا الكل نغسلوها الكل وبيان سور عندنا ايكوش اللي نغسلوا به الخضره. دونك نحطوا 2 بوشون ايكوش على 2 ايترات مي ابوبري ونخليو الخضره نتاعنا ربع ساعه نتهنيو عليها تخرج ينتحى منها الزايد الكل. دونك لو طون نخليو البيتراف نتاعنا يطيب كيما قلنا ديجا معناها السوب نتاعنا سي ان بو رابيد. سي بون حضرت بريسك باش نزيدوها شويه. نزيدوها توا في صوص الثوم. وشايف باش نزيدو نورمالمون اخر حاجه في السوب اذا كان انا صحيحه باش نطلع توا في الكوجينه كريم فريش ناتيلي. بيان سور هذيك بعد ما نعديوها في الميكسور نتاعنا ميم با نميكسيوها باش نزيدوها اون كريم باش نعطيوها لاسبي كريمو في وسط كريمو هكا خاطر سي اون كريم. دونك باش نعطيوها لاسبي نتاع لا كريم. يعطيك الصحة شيف. والسلاد شيف شنو باش نحطوا فيه؟ باهي السلاد تجيب البيتراف باش نزيدوها كيما قلنا قيصر فيتا اللي هو ماريني بالزيت وكل شيء وباش نقصوا عليها حاضر باش نقصوا عليها حاضر بيان سور. وان بلوس ديجا نورمالمون نتاعها فاسيل على الاخر كيما قلنا راهي ماريني وبنينه على الاخر. دونك باش نزيدوها شويه ديزيرب بور كيكه نعملوا ميلونج. شنو نحطوا شيف في وبالنسبه في الدريساج بور دوني ان جو كل شيء. دونك عندنا صوص لاي بونا باش تعطينا ديجا هي صوص لاي دونك فيها بالثوم وكل شيء باش تعطينا ان جو ان بو باش يلم زيد السلطه نتاعنا من بعد والكل. دونك باهي برشا شيف باش نحطوا المعدنوس وشنو اخر؟ باهي باش نحطوا معدنوس وباش نحطوا لانيت هي الشبت. دونك الشبت عادي نورمال باش نقصوه فينمون هاشي وكل شيء. باهي كهو شيف جو سوبوز. دونك السلاد دو بيتراف نتاعنا نستحقوا فيها البيتراف نستحقوا فيها المعدنوس والشبت واضح وصوص لاي بونا وبيان سور جبن فيتا قيصر. كهو شيف. كهو صحيح. انا شيف باش نخليك باش نمشي في ساعه نتفقد شيف مؤمن خير ما يتغشش عليا وزاد اللي يتبعوا فينا الكل والسينس سورتو بالشيف مؤمن يقولوا شبيها ايمان تحايل مع شيف انفيتي ديما.
لا احنا ديما كما قلت لك نسميو احنا ولاد الكوجينه دونك تلاقيو بالشيف الجيست بيان سور. باهي شيف شنو عملت انت؟ دونك توا قسيت دجاج الفيرما مكعبات صغار. كما كنت قلت لك قبل على قد ما نقصوا الخضره جويده ولا على قد ما نقصوا حتى لي مورسو نتاع دجاج شويدين طون دو كويسون يكون اقل. وثاني حاجه حتى لا فورم نتاعهم يعني تكستور او نيفو تكستور كي يبدا يعطي في الطاجين ولا في لي بلا اللي باش نحضروهم سا دون اونفي دو مونجي يعني خاطر احنا ناكلوا بعينينا. ناكلوا بعينينا قبل ما ناكلوا احنا بيان سور هذه معروفه عن الناس الكل مشكل علينا نحن ولا ليك علاش ماذا بينا ديما نحاولوا نتفنوا. يعطيك الصحة شيف. شيف اللي تبعوا فينا الكل يحبوا يسألوك يظهر لي على الغوسيت شنيا بالضبط شنو لي زانغريديون تاعنا. دونك باش تبعني انت لحظة بركة تستنيني لحظة بركة ونرجعك نغسل يديا ونجيك. باهي دونك أنا حسب ما أنا شفت اللي احنا عملنا توا حطينا عظمتين نص 3 عظمات سامحوني نصمتوا فيهم حطينا بطاطا زاده قصيناها دي كوب زاده حطيناها ديجا تتسمط في الماء وقاعدين توا نقصوا في الدجاج الفيرما دي كوب صغار برشا. وهذوما الكل شايف باش خلطوهم مع بعضهم بعد. توا كيما العاده خلينا نشوفك حافظه درسك ولا لا؟ اي قول لي. باهي باش نسحقوا شويه زيت. شويه زيت نجيب لك شويه زيت نجمه. توت سويت شيف تفضل. باهي كيما مستانسين. باش نحطوا شويه زيت نجمه. دونك هذايا شنو؟ زيت نجمه سافور دو لاني بيان سور 2019. تورنسول ولا مايس؟ هذايا سنة عادة تورنسول. باهي دونك احنا توا في الطاجين هذا باش نستحقوه. دونك في الطاجين استعملنا زيت نجمة تورنسول. باهي باش نبدا لك الطريقة نتاع التحضير. اي كيفاش شيف؟ المارغرين قلتينا باش نحطوها من بعد. من بعد مش من علاش؟ دونك أول حاجة باش نعملوها باش نهزوا باش نحطوا الدجاج يتقلى في الزيت بركة. باش نعملوا تختوخ. تختوخ، ايش معناتها التختوخ؟ والله برشا سالونا قبل لك ايه على الاسم منين جاي مي سر اسم استانسنا به من قبل نقولوا احنا الحاجه الكونسونتري اللي هي ما بين الدجاج وما بين البصل ونفوحها بشويه ملح وفلفل اكحل تقعد تغلي باش تعطينا التكستير نتاع تسمى تختوخ هذا. ما هذا الاسم اللي نعرفه هكا ولا نورمالمون تختوخ انا ذي الحقيقه اول مره نسمع بها كلمه زمنيه. دونك تحيه يعني لامهاتنا ولجدودنا هما اللي علمونا الكوجينه وهما اللي ورونا برشا حاجات. باهي برشا شيف. دونك شنو عملنا اخر؟ باش نحطوا الزيت والدجاج ومن بعد شنو باش نزيدوا شيف؟ دونك اول حاجه باش نفسر لك الدجاج من بعد باش يبدا ملموم وما يتفتفتش كالعاده الماء يبدا موجود. يعني اول حاجه باش نحطوها باش نحطوا الدجاج الفيرما. خليوه شويه في التي في اس نتاعنا. خليوها في تي في اس ديجا عندك الانديكاتور موجود هكا كان البوال نتاعنا سخنت سيء. اللي البوال سخنت. دونك اول حاجه باش نعملوها باش نخليوها في الزيت. ونزيدوه الماء من بعد. بعد ما نخليوها في الزيت. اي باش نزيدوا شويه برك بصل. ومن بعد نزيدوا الباقيه. لا باش نزيدوا شويه مش برشا يعني. هو طاجين راهو فما بليزيور ريسيت بليزيور ايدي. دونك نحضروا بها الطاجين وفما الوصفه راهي تختلف كل بلاد وارطالها يقولوا احنا. فما شكون اللي ما يحطش البصل فما شكون اللي يحط البصل مي الروسيت الزمنيه قديمه. نحطوا فيها شويه البصل مع الدجاج نقليوه ونفوحوه. كان عندنا شويه زعفران ولا كان ما عندنا شويه زعفران نحطوا كل قدير وقدر ونحطوا شويه كركم. اول حاجه باش نحطوا شويه ملح كالعاده. بيان سور ملح وفلفل اكحل. فلفل اكحل. دونك احنا الناس الكلها طيب بالطاجين في ديارها اما احنا المره ذي باش نحاولوا نعطيكم غوسيت جديده باش انتم هاكا تنوعوا ما تقعدوش ديما تعملوا في نفس الغوسيت نتاع الطاجين سينون الواحد يفد منه ويقلق. صحيح احنا نحاولوا ننوعوا. ديجا كريت بشويه الكركم تبدل الجو يتبدل الجو اول حاجه والكولور ونعرفوا اللي المنفعه الكبيره برشا نتاع الكركم سورتو المعده. باش نزيدوا نحطوا شويه فلفل اكحل. باهي برشا شيف. ومن بعد شنو باش نزيدوا شيف؟ من بعد هذاك باش نخليوه كيما قلت لك نمرقوه شويه باش يبدا من بعد الدجاج راوي. نمرقوه بشويه ماء باش نزيدوا من بعد ما يطيب
قصوا عليه شويه معدنوس. بالطبيعه شويه معدنوس. الجبن سبيسيال طاجين بريزيدون. باش نزيدوه البطاطا اللي هي طايبه. دونك شايف هذا الجبن الجديد دونك حاجه سهله برشا وباهيه برشا للطاجين، باش ما تقعدش تخمم في هكا باهي باش تتعلم حاجه وموا ما تحيرش تعرف شنو هو الجبن اللي يلزمك تحطه في الطاجين. هكا سهله مكتوبه هكا ريتها سبيسيال طاجين. ما عليك كان تمشي للجرون سيرفاس تقضي البريزيدون سبيسيال طاجين وتستعملوا في الطاجين نتاعك هكا كيكا. ولا فما فاريتي انتر البريزيدون اي مونتال، دونك فما تستعملوا في البات فما في الطاجين وانت عينك ميزانك. كل قدير وقدره. هكا بعد ما خليناها تتقلى دوبلاش زيدوا شويه ماء. دوبلاش ماء. هذايا روسيت يعني قديمه زمنيه. البازيك هذايا تو. ديجا الريحه بدات تفوح. ديجا شوف قولي رايك. ريحه الكركم زاد. ريحه الكركم عطات لون وريحه ومنفعه زاد اون بلوس. هذا طاجين القديم زمني اللي نحضروه. باهي برشا. خليوها ابار. انا باش نخليك قول لي شيف. ومن بعد نزيدوا عليه البطاطا، نزيدوا العظام اللي كنا طيبناه، نزيدوا عظام ني، وقت التخليطه تنقول لك شنو حاطينه بالضبط شنو ما حاطينش. يعطيك الصحه شيف. انا توا مانيش باش نغيب عليكم برشا، باش نخليكم في اشهار صغير برشا ونرجعوا لغوسات لبنان.